هذا شحال من سؤال تسول؟ لا ما كاينش بزاف، شوية وصافي. تبارك الله. ها من بعد مشيت للسعوديه، الاردن. اخر سؤال اخويا ايوب. مرحبا. احسن دولة مشيتي ليها؟ هولندا. مرحبا بالجنة اخويا حسن، الله يحفظك، شكرا على الاستضافة. الله كبير هذا اخويا. الله يحفظك. تبارك الله عليك. الله يكبر بك احسن. الله يودي مرحبا، شرف لينا اخويا ايوب. تبارك الله على خويا ايوب. الله يبارك فيك خويا حسن، الله يحفظك. خويا عندنا شي سؤالات غنسولوك عليهم اخويا ايوب، ممكن تجاوبنا عليهم؟ مرحبا. الله يكبر بك. مستعد؟ bien sûr خويا. مستعد ياك؟ بزاف كاع. تبارك الله عليك اخويا ايوب. المهم بعدا نسولوك دابا ولا تنحسنوا ولا كيفاش، ولا نبداو من دابا ياك؟ حديث ومحسن. مرحبا. مرحبا اخويا. خويا خدامه. Appel واحد. تبارك الله على خويا ايوب، الله يكبر بك. هذا شحال من سؤال تسول؟ لا ما كاينش بزاف، شوية وصافي. بغينا نسولوك الى دولة مشيتي ليها؟ مشيت اخويا فاش كنت صغير، مشيت للبنان. ها؟ قبل لبنان مشيت لتونس. تبارك الله. ها؟ من بعد مشيت للسعوديه، الاردن، سوريا. تبارك الله. ها؟ المهم درت في الشرق الاوسط مزيان. كتمشي بوراق ولا؟ لا بوراق. ياك؟ بوراق. تبارك الله عليك. وهاد الدرابي هادو؟ اخويا مع الصغار. ديتيهم بلاد، ديتيهم ديتهم معاه؟ معاه، ديتهم معاه. برافو عليك. ديتهم معاه، voilà. ديتيهم. وشنو هو السبب اللي خلانا نضرب؟ وقرقوب يا خويا. كتقرقب بزاف. بزاف. هنا ولا لهيه؟ هنا ولا لهيه. ويلي. وراه فين مشيتي كاين احسن. مشيتي للطاليان؟ لا مشيتش للطاليان، مشيت لبلجيكا، هولندا. مشيتي لهولندا ياك؟ هولندا وبلجيكا. ما تشديتيش تما؟ شديت احسن وصافي. شديتي؟ هما علاش؟ ما جوج. شنو هو السبب؟ اخويا التجارة في المخدرات. ياك. وانت باغي هذاك الطريق؟ على الصورة احسن، على الصورة وصافي. شحال كان عندك من عام ديك الساعة؟ ديك الساعة اخويا راه كانت عندي، انا مشيت في 2009 من هنا المرة الأولى فاش كنت غادي لبلجيكا. 2009؟ 2009. تبارك الله، انا كنت باقي صغير ديك الساعة. 2009 مشيت. اها. ومشيت اخويا حسن، قريت في الأول تما. اها. واحد شوية ملي شفت قراية ما منا والو حتى تما وانا صافي وقفت صافي يا خرجت كندبر على راسي. ياك. تبارك الله. والله الا خويا ايوب احنا سالينا. الله يحفظك خويا حسن، الله يكبر بك. المهم بغيت نقول لك زعما واش ما ناويش ترجع لاوروبا ولا واخا غادي الخارج؟ المهم شوف حتى انت وقال. واخا غادي نرجعوا لاوروبا غادي نتوحشوا المغرب، حاجة باينة. قول ما كاينش ما احسن من بلادنا وصافي. Sûrement غادي نرجع لاوروبا انا. ياك. 100% راجع لاوروبا ان شاء الله. وما ناويش تتزوج زعما في البلاد ولا شي قوريات؟ الجواج الصراحة خويا حسن انا ما بغيتش نتزوج، كنصح ولاد الدرب يتزوجوا باش نحضروا في عرسات ولاد ديالهم. الدرب ولا ولاد البلاد ولا شي؟ ولاد البلاد ولاد الدرب يتزوجوا. المهم ولاش أنا انت ما لا. تتزوج؟ ما باغيش نتزوج خويا حسن. علاش؟ الا كانت شي قاوريه مرحبا. مغربية؟ هادي ما كايناش عندي. ما تجيش مع المستقبل ديالك. اخر سؤال اخويا ايوب. مرحبا. احسن دولة مشيتي ليها؟ هولندا. هي هولندا. يا هولندا. احسن من المغرب، احسن من دوك الدول الاخرين؟ بزاف. والشمال ديال بلجيكا، اونفيرس، انتواربن، احسن بلاصة عشت فيها. عايش الحياه. وشحال دابا انت في المغرب؟ دابا من مورا داك الشيء ديال اوروبا والسعوديه. دابا خويا جي شي 3 سنين بحال هكا. شي 3 سنين جيتي للمغرب بقيتي هنا صافي. 3 سنين. تبارك الله عليك اخويا ايوب. الله يحفظك شكرا أخويا. بزاف. وشي كلمة للناس اللي كيعرفوك والناس اللي ما كيعرفوكش. انا بدا المغاربة كنبغيهم بزاف، وكنصح الدراري اللي كيتعلموا الحلاقة يتفرجوا في الفيديوهات ديال حسن.